عسلامة، مرحبا بكم. اليوم جيت وجبت لكم recette هلالات الفستق، حاجة بنينة برشا وتذوب ذوبان في الفم. تبعوا معايا طريقة التحضير. حطينا 100 غرام زيت، 50 غرام زبدة ذايبة beurre noisette، حركناهم وزدناهم 90 غرام سكر محاور. نحركوا الخليط نتاعنا، نزيدوا عظمة، نحركوا زيادة بالقدا، زدنا 75 غرام ماء زهر و5 غرامات خميرة حلويات. زدنا للخليط نتاعنا 90 غرام فستق، شطر مهروش وشطر مرحي بالقدا. حركنا المكونات نتاعنا الكل ولمينا.